اهلا وسهلا بكم مجددا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله، تدخل لكم الصحة والسلامة يا ربي. وغادي ندير معكم جولة في مرجان درب السلطان بالنسبة لاضحيه العيد، وغنشارك معكم الحولي المستورد ديال اسبانيا اللي هو هذا. غادي نشاركو معكم باش تشوفوه. بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا يتعرفوا على الثمن او لا يشوفوه كي داير، فهو هذا. كاين هذا اللي كاتبين عليه فرطاس داير 54 درهم للكيلو، هانتوما كما كتشوفوا. وكاين في l'autre côté كاينين نوع اخر، هما هادو اللي عندهم القرون شوية. وبالنسبة للثمن هو غادي نبينهم لكم 57 درهم، donc الاولين 54، هادو 57. وكذلك.